سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا في احسن احوالكم وانتم تشاهدوا في la vidéo تاعي تاع نهار اليوم. حبيباتي الغاليات، كما راكم تشوفوا جيتكم بهذا الفيديو اليوم. حبيت نشارك معكم بعض المشتريات تاوعي اللي كنت شريتهم رمضان. هما ما همش مشتريات يعني كبار كبار، mais هكا وحده تفاتف كانوا خاصيني، جبتهم للكوزينه تاعي. على كل حال يعني كي ندخلوا الحانوت تاع الماعن بالك واحد 10 ملايين ولا والله ما تكفيك، تحوسي تشري ديك تشري ديك تشري ديك، mais الواحد يعني لا شاف لهادو الصوالح يعني راح يهرد دراهمه في الباطل. المهم الانسان يشري غير الضروريات، غير الاساسيات اللي يخصوه هكا، وكيما نقولوا حنا وربي ورحمته، يعني مع الوقت تشري، يعني الكوزينة مش راح تتعمر في نهار. اول حاجة نبدا بهذه لكم تشوفوا فيها، هذه كنت شريتها 20 mille، هذه اللي تاع اللي تميكسي بها البطاطا ولا الخضرة ولا اي حاجة. كما راكم تشوفوا هذه كانت خاصني، شريتها 20 mille. كنت شريت هذه الكوبات، هذه كانت خاصتني، يعني تبغي هكا décorer كيما نقولوا بطاطا تقطعيها تجيك مبرجه ولا زروديه ولا تخدمي بها تشبحي بها تجي شابه، يعني تعطي منظر مليح. هذه كنت شريتها 15 mille. كذلك كنت شريت هادو الكيسان هادو تاع التحلية، هاهم ليك، هاهم 35، احسبهم لي 30. قال لي يعني يدخلوا حتى لل four، ما تخافيش يطرطقوا ولا حاجة. عفوا البنات، بالخف نسقم ال support. ها هم شوفوا كيفاش يجوا، même تاني يعني الزجاج تاعهم 200. هادو كنت شريت زوج، قلت لكم هما يديروا 35، خلاهم لي 30، صافي زوج ب60. هامليك الزوجين هاهم. كنت شريت هادو زوج ب10,000، هذه المايونيز وهذه la vinaigrette. كانت عندي وحده تاع la vinaigrette تاع الزجاج، mais البلاع تاعها جاي ماهوش شغل ماهوش مزير، وليت كي نخلط هكا باه نصوصي كانت تدفق لي. اي شريت هذه قلت نديرها المايونيز، وهذه la vinaigrette تاع شلاضه. كنت شريت هادو زوج، هادو للصراحه شريتهم المرت خويا، انني شاريه منهم قبل، كي شافتهم مرت خويا عجبوها عفوا، وقالت لي شري لي منهم. هادو شريتهم bon هادو تاع la sauce شريتهم 10,000، وهادو 15 mille للوحدة. هادو ملاح يعني في رمضان ديري فيهم مكسرات، ديري فيهم تصيبهم. شوفوا البنات راهم tendance، راهم à la mode، la couleur تاعهم بزاف شابه في ال doré. شوفوا البنات هايلين، كي تشوفيهم هكا والله ما تحس بهم باللي تاع بلاستيك، يعني la couleur تاعهم هايلة. كاين تاع الورقة وكاين تاع القلب. شنو هذه؟ ايه هذه الليبه تاع الفرنه هنا مع الماعن، كنت شريت لها ليبه عجبتني هذه الليبه عجبتني. شوف شحال شابه، جاية مثقبه وفيها هذو les pierres، شوفوا شحال شابه. هذه كنت خلصتها 35. كذلك كنت شريت هذو الباسينات، هذو شريتهم يعني للماعن تاوعي، هذوك قدموا كرهت منهم بغيت نبدلهم، عجبتني la couleur تاعهم في ال grenat. شوف شحال شابين. شريت زوج، وحده للغسيل وحده للتشلال. هذوك شريتهم 15 mille للوحدة، صافي زوج ب 30 mille. هنا برك هادو. هنايا كنت شريت هذا الطاجين. الصراحة البنات كان خصني طاجين، parce que علاه عندي واحد ماشي ما عنديش، mais جاني كبير. يعني في رمضان شفتو تبغي طيبي quantité قليله ولا تبغي طيبي غير حاجة هكا قليله، ولا كان يجيني بزاف كبير. هذا الطاجين راكم تشوفوا فيه، هاوليكم جاي البلع تاعو تاع الزجاج، البلع تاعو تاع الزجاج، وهو شوفوا كيفاش داير، جاي متين البنات، ال inox تاعو مليح متين. هذا البنات كنت خلصتو 120. البنات الماعن راهم النار، ما نحكي لكمش، يعني كي لحق رمضان هبلوا، كل حاجة زادت ولا السعر مضاعف. هذا 620 لول البارحين ولا وين كي رحت نجيبو قال لي 125، يعني في نهار زاد 5000، نحى لي ديك 5000 خلاه لي 120. بصح مليح البنات، انا بان لي 200 ال inox تاعو زين و200 même البلاع تاعو شباب. شوفوا البنات جاي تاع الزجاج، اليد تاعو même تاع بلاستيك يعني ما تحركش. هذا قلت لكم البنات كنت خلصته 120. نروحوا هنايا للحاجة اللي كنت باغيتها وكنت متمنيتها عندي فترة، والله غالب ربي ما كتبش حتى لهذه الخطرة باش شريتها. حابة نشارك معكم هذه ال hachoir. كنت شريت hachoir البنات كيما راكم تشوفوا، ال capacité تاعها 300 واط، كاين تاع 300، كاين تاع 350، كاين حتى تاع 500، وواحد اخرين صم حتى تاع 700 واط. هذه ال hachoir كيما راكم تشوفوا فيها، انا بغيت la couleur هذه في الاحمر عجبتني، كاين في ال vert، كاين في الكحال، في ال rose، mais انا بغيت هذه كيما راكم تشوفوا. هذا الغلاق تاعها وهذو الشفرات تاعها. Bon هي فيها quatre lames، كنت خدمت بها خطره الصراحة، سيتها طحنت بها البصل، طحنت بها الطوماطيش، هذا ما سيت بها، مازال ما سيتش بها الصوالح واحد اخرين. بالصراحه البنات يعني عجبتني ما شاء الله، تخدم علامة. وهذا ال support تاعها يعني الجلدة هذه باه كي تخدمي بها ما تردحلكش، يعني تتفيكسالك يفيكسيها لك. المهم هذو هما المشتريات البنات اللي كنت شريتهم، شاركتهم معاكم. يعني ماهيش مشتريات كما نقولوا حنايا مشتريات غالية ولا فخمة ولا، المهم كل واحد يشري على حسابه، كل واحد يشري على قد دراهمه. الانسان يعني كما نقولوا حنا الدار مش راح تتعمر في نهار، الانسان كل خطره شوية، كل خطره حاجة، كل خطره ينقص، وماذا بينا يعني نلتزموا غير بالاساسيات، يعني غير الصوالح ال nécessaires اللي خاصين في الدار اللي ما تقدريش تستغني عليهم. ومن بعد هذوك الكماليات يفتح ربي غير بالعقل بالعقل يعني وديريهم كما قال لك الانسان غير بشوية، والصحة هي الصحة، الفايدة في كلش هي الصحة. والدار ما تتعمرش في نهار البنات، الدار والله العظيم عمرها لا تتعمر في نهار. المهم حبيباتي الغاليات واش نقول لكم، كانوا هذو هما المشتريات شاركتهم معكم حبيباتي. وانتم قولوا لي يعني واش شريتوا، واش وجدتوا رمضان هكا. الانسان يعني باه يدي افكار من عند خوه، باه يتحفز، باه راكم عارفين يعني كل وحده وطريقتها في التحضيرات، كل وحده وطريقتها في يعني كيفاه دير توجد الرمضان. المهم حبيباتي الغاليات واش نقول لكم، لحقنا نهاية la vidéo تاع نهار اليوم. اذا كنتوا لحقتوا لهذا الوقت من la vidéo مازال ما درتوا les j'aime، نقول لك حبيبتي واش راكي تستناي، ديري les j'aime la vidéo و abonnez في القناة حبيبتي اذا ما كنتيش مشتركة، هذا طبعا اذا عجبك المحتوى. المهم غالياتي لحقنا نهاية la vidéo تاع نهار اليوم، نبقى لي نقول لكم غير اتهلاو في روحتكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.